صباحو guys، كيفكن؟ شوي ال energy بعدني واعية لأن فشوي نعسانة كتير. المهم اليوم عنا العيد الوطني القطري، وبهيدا النهار عادة off، فقررت اليوم هيك اخذكم معي لنشوف شو في فعاليات، وكمان بدي اتروق، جعانة، ولازم نكسر شوي من الخوف، الرهاب الاجتماعي، ونصير نصور قدام العالم، لانه اذا ما عملنا هيك بنفوت بالحيط. okay يلا let's go. So أول stop إلنا كانت قطر، كانت سوق واقف. عم نكسر الرهاب الاجتماعي، فكرة كلنا عم تطلع. كيفكم؟ صباح. واكيد بلشنا، مش بلشنا، من بعد الترويقة اخذنا كرك، كان كتير طيب. هذا الجامع بسوق واقف. هلا بالعادة بيكون كل المدينة يعني العالم على الطرقات وهيك. هلا انا اول مرة بجرب النهار، يعني I experience the day، لانه انا بالعادة بكون بالشغل، بس هالمرة عطلت، فعم نشوف، عم نتنقل. كرمال الطقس، الطقس كتير حلو، برد شوي بس تقعد تحت الشمس بيكون حلو. okay انا عم صور قدام العالم فبتحسوني شوي هادية، فايه يعني فكرة وما فيها انه انا عم جرب اكسر من الخوف الاجتماعي، شو بيقولوا الارهاب الاجتماعي ولا social anxiety، فلازم انه صور بين العالم، لازم ما تهتموا. رفيقتي مرة قالت لي لما كنا جايين كمان على سوق واقف على فكرة، عم شيل التليفون عم يصورنا رفيقنا، فقالت لي لازم تحسي انك كأنه انت سايحة هون مش كأنه مقيمة، لأنه كرمال انه تحسي انه خلص حيشوفوكي مرة ويفلوا وتفلي. هلا عم تزبط، شوفوا قد ايه انا قصيرة لفرجيكم بس. هيدي هاي المقعد، انا لك وين طايلة. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الكرك. هذا المحل القديم. تاني stop قلنا جينا على ال DFC mall. انا ما بعرف شو الاجواء هون، بس جينا نجيب ناخذ ثياب بدنا نشوف.